السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مع حصة جديدة مع درس جديد. إذا درس اليوم هو لو غراف 7. غادي نهضروا على لو غراف 7. C'est quoi un graphe 7? Évidemment, غادي تلاحظوا بلي هاد graphe 7 se compose de plusieurs mots. Gra c'est pour indiquer graphe, F c'est pour indiquer fonctionnel, C c'est pour le mot commande, E c'est pour étape, et T c'est pour transition. Donc graphe 7 c'est un langage graphique fonctionnel qui utilise des étapes et des transitions. Bon, donc en général, lorsqu'on entend le mot hada de graphe 7, automatiquement الدماغ ديالنا كيمشي للautomatisme. D'accord? Donc ملي كنهضروا على l'automatisme ou bien ملي كنهضروا على un système automatisé ليش كيتكون؟ غادي نقول لكم بسرعه. Lorsqu'on parle d'un système automatisé, on parle de deux parties essentielles. Il y a la partie commande et il y a la partie opérative. La partie commande, c'est la partie concernée par le traitement des informations, d'accord, et donner des ordres. Les informations, mais les capteurs, les كاينين في la partie opérative, كتاخذهم la partie commande, كتريتيهم وكتعطي واحد الفيدباك وبيان واحد وبيان il réagir, كتعطي واحد l'ordre les préactionneurs ou bien les actionneurs اللي كاين في la partie opérative. Alors, et بالنسبة لا partie opérative تيكونوا فيها les préactionneurs, les actionneurs et plus que ça كيكونوا les capteurs ملصقين معاهم حيت هما اللي كيجيبوا les informations كيعطيوهم la partie commande. Alors, lorsqu'on parle de graphe 7, on parle d'un système automatisé, automatiquement on parle d'un automate programmable. Moi, il s'appelle l'API. Alors, l'API, je vais vous dire, il y a un device ou un composant اللي كيقدر نبروغراميوه بحال بيك يقدر نبروغراميوه باش يدير ليا واحد لاطاج مزيان. دونك اللوغاج دو بروغراماسيون هنايا باش نحاولوا نتفاهموا عليها هو الغراف 7 راه ماشي اللوغاج دو بروغراماسيون اللي هو ديريكت كندخلوا لا ماشين نو. شاك ماشين يعني شاك ا بي اي عندها لونغاج ديالها ولا بلوبار كيكون لونغاج لادير. داكور؟ لا بلوبار كيكون لونغاج ما يسمى لونغاج لادير. وبالنسبه للغراف 7 هي بحال قلتي هو بحال قلتي الالغوريثم بحال داك الاورغانيغرام اللي كنرسمو في البيك كنرسمو واحد الاورغانيغرام بعد كنمشيو كنديرو التراديكسيون ديالو لونغاج اسومبل. نفس الشيء هذا الغراف 7 هذا راه حتى هو نقدروا نعتبروه بحال الاورغانيغرام. علاش؟ حيت هاد اللونغاج ما تقدرش لا ماشين تقرا. داكور؟ الوغ ليسونسيال عندي نهضروا شويه على الغراف 7 من بعد غادي ندوزو حيت البوان اللي مهمه عندي هي كيفاش نقدر نحول ان غراف 7 اون لونغاج لادير. هذه هي المهمه عندي. دونك غادي نبقى نهضر معكم شويه على الغراف 7 بعدا. دونك قلنا الغراف 7 تتكون من دي زيتاب. داكور؟ كيتكون من دي زيتاب. اول حاجه وهاد لي زيتاب هادو كاين فيهم دي زيتاب عاديين وكاين فيهم ما يسمى بليتاب دينيسياليزاسيون. كتكون ليتاب الاولى هي ليتاب دينيسياليزاسيون. داكور؟ هاد ليتاب دينيسياليزاسيون دونك كاين اللي كيسميها المهم نسميوها اللي بغينا حنا غير باش نديرو الترقيم. دونك هاد لي زيتاب هادو كاين فيهم جوج ديال الانواع. كاين ليتاب عاديين وكاين ليتاب دينيسياليزاسيون. ايفيدامون رمزينهم هو المربع وشاك ليتاب تيكون فيهم رقم في الداخل ديالهم. كمثال هنا 0 هنا 1 هنا 2. غير واحد الحاجه نردوا ليها البال هو دائما شاك ايطاب مع اختها ما كيكونش عندهم نفس الرقم. مزيان. ومن بعد كتجي ما يسمى بلا ترانزيسيون. هاد لا ترانزيسيون هادي هي اللي كتربط بين ايطاب و ايطاب. داكور؟ هاد لا ترانزيسيون هي اللي كتربط بين ايطاب و ايطاب. يعني كتكون ايطاب ترانزيسيون ايطاب ترانزيسيون. ما كنقدروش نلقاو دو زيتاب مزيان وما كنقدروش نلقاو دو ترانزيسيون متابعين.
d'accord. C'est impossible. دائما كتكون étape transition. مزيان. ثم تيكون ما يسمى les liaisons orientées. هما هاد لي ليزون وراه نقدر نعتبرهم حتى كاين حتى هنايا هما لي ليزون اللي كيربطوا ليا بين لي زيتاب و لي ترانزيسيون اكسيتيرا. الوغ بالنسبه لي ترانزيسيون تيكونوا فيهم ما يسمى بلي كونديسيون. لي كونديسيون هما اللي كيعمروهم. داكوغ. دونك شنو قلنا في الكرافسات؟ الكرافسات تكون من دي زيتاب. كاين جوج الانواع ديال لي زيتاب، كاين ما يسمى بلي زيتاب دينيسياليزاسيون، كاين ليطاب عاديين، وكل ايطاب كيكون فيها رقم في الداخل ديالها. مزيان. ثم كاين دي ترانزيسيون، لي ترانزيسيون كيتكونوا من دي كونديسيون. داكور. و شاك ترانزيسيون كتربط بين جوج ديال لي زيتاب، يعني كنلقى ايطاب ترانزيسيون، ايطاب ترانزيسيون، ايطاب ترانزيسيون اكسيتيرا. كمثال هنا راه درت واحد الغلط باش تفهموا. هنا راه درت ايطاب ملي جيت لهكا ديريكت راه لقيت ايطاب. داكور. هذا غلط. دونك باش نصلح هاد الغلط خصني ما يسمى اون ترانزيسيون هنايا. داكور. خصني ترانزيسيون هنايا هادي يكون فيها واحد لا كونديسيون اخرى. داكور. بون ايتاب ترانزيسيون اي فوالا ايتاب اكسيتيرا. اي بلو فيغ هنايا كاين ما يسمى ب لي ليزون اورينتي. واحد الحاجه ما بغيتش ننساها هما هادو ما يسمى بلي زاكسيون. هاد دي زاكسيون دونك اون اكسيون هنايا او بيان اون اكسيون هنايا يقدر تلقى جوج ديال لي زاكسيون مزديين اكسيتيرا. دونك بالريكتونغل كتسمى لاكسيون توجور غوليي لواحد ليتاب. داكوغ. الا بغينا نخدمو واحد لاكسيون خصني اوتوماتيكمون نغوليها بليطاب عاد نقدر ندخلها للغرافسات ديالي. دونك هاد الهضره كامل اللي قلت عليها هما اللي كيتسماو لي 5 ريغل ديفوليسيون. لي 5 ريغل ديفوليسيون دان غرافسات. داكوغ. لي 5 ريغل ديفوليسيون دان غرافسات. دونك الحاجه الثانيه اللي بغيت نقول لها كيفاش نقدر ندير هاد ليفوليسيون ديال الغرافسات. بالنسبه ليفوليسيون كنقولوا الا كانت هادي اكتيفي داكوغ وهادي كوريكت اوتوماتيكمون كتاكتيفي ليا هادي. داكوغ. دونك باش تاكتيفي ليا هاد ليطاب يعني باش نخدم في هاد ليطاب هادي خص هاد ليطاب بريسيدونت مع الترانزيسيون بريسيدونت يكونوا كوريكت. مزيان. ملي كتكون هادي كوريكت اوتوماتيكمون ليطاب بريسيدونت كتديزاكتيفا. داكوغ. ونفس الشيء صافي. مزيان. دونك اون جينيرال هذا هو الغرافسات. وانطلاقا من هاد ليفوليسيون هادي كيقدر نخرجوا ما يسمى بلي كونديسيون داكتيفاسيون اي لي كونديسيون دو ديزاكتيفاسيون ديال الغرافسات. مزيان. ناخذ كمثال هاد ليطاب 1 هادي. دونك غادي نديرو كونديسيون d'activation d'accord ديال ليطاب 1. دونك سي ا اكس 1 ها كيفاش كنرمزو ليهم كونديسيون اكتيفاسيون ليطاب 1. مزيان. شنو قلنا ليطاب 1 كيأكتيفيها قبيله راه قلناها. دونك ليطاب 1 باش تاكتيفا خصني هادي مع هادي يكونوا صحاب. دونك خصني هادوك مع هادوك يكونوا صحاب. كيفاش؟ يعني كتخصني ليطاب 0 اي لا كونديسيون نسميها لا كونديسيون 1 اي لا كونديسيون 1. مزيان. هاد اي راها اند لوجيك. داكوغ. راه هي اند لوجيك. هادي اي هادي لاكتيفاسيون ديال ليطاب 0 اي لاكتيفاسيون ديال لا كونديسيون 1.
غادي نسميوها لا كونديسيون 2 وغادي نسميوها لا كونديسيون 3. مزيان دابا ندوزو للكونديسيون دو ديزاكتيفاسيون. كونديسيون de désactivation de l'étape. كتسماو سي دي اكس 1. سي دي اكس 1 condition désactivation étape 1. alors كيفاش غنديرو هاد لي كونديسيون؟ شنو قلنا هنا؟ كيفاش كتديزاكتيفا هاد زيرو الا تاكتيفات واحد؟ سافو دير انت غادي تديزاكتيفا واحد الا اكتيفات دو، يعني ليطاب دائما لي سويفونت. داكور، يعني شكون اللي كيديزاكتيفي ليطاب بريسيدونت هي ليطاب سويفونت. دونك سي اكس 2. داكور، دونك هاد لا بارتي، دونك هادو هما باش كنخرجو لي كونديسيون، وهادو هما اللي كيديروا لي الترجمه ديال الغراف 7 اللونغاج لادير. هادو هاد لي كونديسيون هادو. الوغ ندوزو لا ليكزومبل كيفاش نقدروا نحولوا ان لونغاج غراف 7 و ان لونغاج لادير ايفيدامون افيك واحد لاستيوس اللي هي هادي بطريقه بسيطه، وغادي نعطيكم الغراف 7 اي لي زيتاب باش غادي نحولوهم. اذا بعد ما درنا دوك لي كونديسيون خاصين بداك الغراف 7 غادي ندوزو باش نديرو لي كونديسيون اون جينيرال. كيفاش نقدروا نحطوهم اون جينيرال؟ فوالا دونك لي كونديسيون داكتيفاسيون، condition d'activation d'une étape. كيفاش نقدروا نحطوهم؟ فوالا دونك غادي يكون عندي كالتالي. شنو قلنا؟ قلنا بلي لا كونديسيون داكتيفاسيون دون ايتاب اكس ان غادي تساوي، او بيان نقولو حنا اكس ان، فوالا ماشي مشكل. دونك هي ليتاب بريسيدونت فوا او بيان اي الكونديسيون بريسيدونت. لا بريسيدونت بالنسبه ليا شنو هي؟ هي اكس ان موان زا اي لا ترانزيسيون تي ان موان زا. داكوغ، يعني هي ليطاب اللي قبل منها مع لا ترانزيسيون اللي قبل منها. داكوغ، وبالنسبه لي كونديسيون دو ديزاكتيفاسيون شنو غادي يكونوا؟ نفس الشيء، دونك كنسميوه سي كونديسيون ديزاكتيفاسيون دو اكس ان. شنو قلنا عليها؟ قلنا بلي هاد ليطاب هادي اكس ان الا بغات ديزاكتيفا خصني ناكتيفي ليطاب اللي هي سويفونت. دونك لا ديزاكتيفاسيون دو اكس ان يسوفيت بار لاكتيفاسيون دو ليطاب سويفونت اللي هي اكس ان بلس 1. اي فوالا. Donc, هادو les conditions d'activation et les conditions de désactivation. Alors maintenant, on passe l'exemple ديالنا اللي غادي تشوفوه على الشاشة. غادي نعطيكم هاد الغراف 7 هذا. ايفيدامون هاد الغراف 7 فيه 4 ديال لي زيتاب، وهو الغراف 7 ديال راه كاين في الوطني جو كخوا 2010 ديال الباركينغ، لا جيستيون دو باركينغ ديال لي فواتور اكسيتيرا. الوغ حنا غادي نخدمو هاد الغراف 7 هذا بنفس الطريقه باش نحاولو نخرجو لادير ديالو. مزيان، دونك غادي نبداو بالكونديسيون d'activation de chaque étape. D'accord? Condition d'activation de chaque étape. Alors, نبداو بالإيتاب. المهم راه شفتو الغراف 7 اللي كاين. حاولوا ديروا بوز لا فيديو حتى تسجلوه عندكم، ايفيدامون عاد تخدموا عليه. الوغ دونك ليطاب 1، ليطاب 1 بالنسبه ليا باش ناكتيفيها. دونك لا كونديسيون دابا غادي ندير لي كونديسيون داكتيفاسيون في واحد الجهه، لي كونديسيون دو ديزاكتيفاسيون في واحد الجهه. داكوغ، او بيان نقدر نخدم كونديسيون داكتيفاسيون ديزاكتيفاسيون، المهم ولا واحد بالطريقه باش كيخدم. دونك كونديسيون اكتيفاسيون دو اكس 1. مزيان،
les conditions d'activation du X1. Il a في الجراف 7 عندكم غادي تلاحظوا باللي عندنا ليطاب بريسيدونت يعني اللي قبل من X1 هي X4. ها هي كنحط X4. ثم عندي واحد باش ندوز ديريكت الوغ خصني نضربها في IC فوا I1 بار. دونك la transition est ici fois I en bas. Donc, il y a la transition. D'accord? Donc, l'étape précédente fois la transition précédente. L'étape précédente et la transition précédente. Il y a la condition d'activation de l'étape 1. Une deuxième étape 2. Condition d'activation du X2. غادي تلاحظوا في X2 évidemment عندي جوج ديال لي زيتاب بريسيدونت. اول حاجه كاينه ليتاب 1 مع لا ترانزيسيون I1 وكاينه ليتاب 4 مع لا ترانزيسيون I3 جو كخوا ou bien I1. فوالا سي I1. دونك جو ميكسكوز. دونك كيفاش غادي نخدموهم؟ دونك كنخدمو كل ايتاب ترانزيسيون ديالها بوحدها مع هذه الاخرى. او راه كاينه او étape 1 et transition I1 ou étape 4 et transition I1. هاد الطريقة باش غادي نديرها. دونك غادي ندير X1 et la transition I1 ou اللي هي زائد X4 la transition I1. D'accord? Et pour simplifier غادي تكون X1 ou X4 et I1. داكوغ دائما حاولوا تسامبليفيو. علاش؟ حيت غادي نخدموا بزاف ديال لي كونتاكت في سميتو في لاديك. دونك ثم بقات لي لا كونديسيون داكتيفاسيون دو X3. شحال غادي تعطيني؟ راه باينه هي البريسيدونت هي X2 لا ترانزيسيون بريسيدونت هي IB. سي IB. داكوغ. Bien. Quand il y a d'abord la condition d'activation du X4, c'est la dernière. On va obtenir évidemment X3 et I2. Voilà. X3 et I2. Donc en général, ça donne les conditions d'activation. Nous devons les conditions de désactivation. Les conditions de désactivation, je vous le dis. Chaque étape pour désactiver, c'est l'étape suivante qui est activée. Donc, nous C D ديال X1. شحال غادي تساوي C D ديال X1؟ شنو اللي كيديزاكتيفي ليا C D ديال X1؟ شنو هي الانطلاقه من الدراسات؟ شنو هي l'étape اللي جايه من بعد واحد هي ليتاب جوج. دونك اوتوماتيكمون X2 سهله. ندوزو لا كونديسيون دو ديزاكتيفاسيون. كونديسيون ديزاكتيفاسيون دو X2. شنو هي ليتاب اللي جات من بعد X2 من بعد ديال X2؟ هي X3. مزيان. Condition désactivation du X3. شنو هي l'étape اللي جات من بعد X3؟ سي X4. Condition désactivation du X4. دابا ردوا البال هنا. X4 شنو هو لي زيتاب اللي جايه من بعد منها؟ كاينه X1 وكاينه X2. دونك سي X1 ou bien X2. اي واحد بلوتو فوالا X2. اي واحد فيهم صحيحه راه غادي خصها ديزاكتيفا. تري بيان. دونك درنا لي كونديسيون داكتيفاسيون، درنا لي كونديسيون دو ديزاكتيفاسيون. كيبقى لي واحد الحاجه اخرى هو لي زيكواسيون دو سورتي. دونك لي زيكواسيون دي سورتي. كيفاش لي زيكواسيون دي سورتي؟ هو كناخذ لي سورتي اللي عندي. بالنسبه ليا لي سورتي هما لي زاكسيون
Donc, ملي كنهضر على لي سورتي كنهضر على لي زاكسيون. شحال من اكسيون عندي بيان شحال من تيب داكسيون عندي في الغراف 7 ديالتي. دونك كاين عندي كيو 3 كيو 2 كيو 2 كيو 4 كيو 2 يعني اوتوماتيكمون كاين غير كيو 2 كيو 3 و كيو 4. دونك كنديرهم كيو 2 كيو 3 اي كيو 4. داكوغ. ثم عاد كنجي كنعمرهم. بالنسبه لكيو 2 شنو كنقول شنو هما لي زيتاب فاش كاينين. دونك كيو 2 كاينه في ليتاب 2 وفي ليتاب 3 وفي ليتاب 4. شنو غادي ندير؟ كندير ليتاب 2 ou bien l'étape 3 ou bien l'étape 4. D'accord? Il y a Q3. Q3 qui est l'étape 2 بوحدها. donc l'étape 2. Il y a l'étape 4 اللي هي كاينه ou plutôt l'action Q4 اللي هي كاينه غير في X4. l'étape 4 بوحدها. voilà. donc بهذه الطريقه كتولي عندي يعني كيولي عندي لونغاج لادير موجود. يعني عارف دابا كيفاش غادي نخدمو. داكوغ. وعارف كيفاش غادي نرسمو. علاش؟ حيت كنرسم هاد لي زيكواسيون وكنرسم هاد لي زيكواسيون دي سورتي صافي سي تو. دونك هادشي اللي عندي. الوغ ندوزو لونغاج لادير. ايفيدامون حاولوا تسجلوا عندكم هاد لي كونديسيون هادو حيت هما باش غادي نخدمو لونغاج لادير ديالي. Alors, ملي خرجنا هاد les équations d'activation et les équations de désactivation, il nous reste maintenant tout simplement de tracer le programme ladder en utilisant hadouk les équations. Donc, أنا سجلتهم عندي sur PC باش نشوفهم. Donc, أول حاجة عندي ليتاب الاولى. ليتاب الاولى اللي هي 1 ليتاب الاولى بالنسبه ليا هي x1. شكون اللي كاكتيفيها؟ قلنا كتاكتيفا ب x4. ها هي سي x4 i x4 IC ثم I1 بار. دونك كنديرو I1 بار. ها I1 بار كيفاش كيتدار. دونك كنديرو بحال ان مقلوبه. داكوغ. غنديرها I1 بار. ما عرفتش واش كتبان لكم بار كتبتها هكا. داكوغ. سي I1 بار. كيبقى ليا x2 هنايا. دونك فوالا انا غادي نخدم لي كونديسيون داكتيفاسيون بوحدهم ومن بعد ندير لي كونديسيون ديزاكتيفاسيون. او بيان كاين اللي كيخدم لي كونديسيون داكتيفاسيون ديال هادي وكيدير ديزاكتيفاسيون لتحت. دونك انا درت x1. دونك اشنو درت؟ اكتيفاسيون دو x1 كنسميها اس x1. بغيت ديزاكتيفاسيون كتسمى ار x1. داكوغ. دونك ندير انا بعدا لاكتيفاسيون كامله عاد ندير ديزاكتيفاسيون في الصبوره الاخرى. دونك دابا بغيت اس دو x2. بالنسبه ل اس دو x2 شكون اللي كيأكتيفي x2؟ هي x1 فوا i1 x1 فوا i1 ou bien هي كاينه انطلاقا من دوك les équations x1 fois i1 ou bien x4 fois i1. C'est x4 fois i1. Là, il y a x3. Donc, si S de x3, je connais qu'il y a activé, il y a x3, il y a x2 fois ib. Voilà, c'est x2 fois ib. Donc, il y a x4. Il y a S, activation de x4. D'accord. Je connais qu'à activer il y a x4 et il y a x3 fois i2. Donc,
Donc c'est x3 fois i2. Et voilà, donc هذا هو l'adder ديال l'activation ou bien des conditions d'activation de l'étape x1 x2 x3 et x4. غادي تاخذوا بلي لي زيتاب كنرمزوا لهم بهذا الرمز. في الزينيو كنرمزوا لهم بمربع على حساب اش تعطى لكم. الا تعطى لكم عادي راه كتخدموا بهذه الطريقه، عطى لكم الزينيو راه كديروا مربع تو سامبلومون صافي. ندوزو لي كونديسيون دي ديزاكتيفاسيون دو شاك ايتاب. دونك ديزاكتيفاسيون ديال x1 هي x4 plutôt c'est x2, désolé, c'est x2. Donc c'est x2 il y a les 4 désactivés, il y a r x1 ثم كاينه x2 كتديزاكتيفيها x3. Donc r x2 كتديزاكتيفيها ليا x3 IRX3, يعني désactivation dans l'étape X3 que désactiver à X4. Tout le monde a X4. Donc X4 que désactiver à X1 I ou bien ou X2. Voilà. Donc d'abord, on a les étapes. درنا l'activation ديال لي زيتاب، درنا ديزاكتيفاسيون ديال لي زيتاب، كيبقى لي دابا ديال لي سورتي. لي سورتي راه باين، دوك كنحط لي سورتي اللي عندي. بون كاينه Q2 Q3 et Q4 وغادي نرسموهم. بالنسبه ل Q2 قلنا راه كاينه X1 X2 là plutôt qu'un x2, x3 et x4. Donc, on a dit x2, x3, tout le monde, x4. بالنسبة ل désolé, donc j'ai fait واحد الدير هنا القضية ديال بالنسبة ل x ou bien بالنسبة ل Q3 عندها غير x2. دونك غنجي كنحط x2 x2 غتخدم ليا بلوتو ديزولي غتخدم ليا Q3 وبقات ليا آخر حاجة هي x4. Donc x2, c'est pas x2. x2, oui, x4. Il y a les 4 milliards, ce qu'on appelle la sortie Q4. D'accord. Donc en général, voilà le dernier. Et voilà, donc il est très simple باش نقدروا نخرجوه. ولكن بقى لي ندير ليتود ديال الجرافات ديالي نخرج لي كونديسيون داكتيفاسيون لي كونديسيون ديزاكتيفاسيون و لي زيكواسيون de sortie. من بعد راه كنحطهم بهاد الطريقه هذه. داكوغ. الطريقه هذه راهي تري سامبل. دونك كنحط لي كونديسيون داكتيفاسيون دو شاك ايتاب، من بعد كنحط لي كونديسيون ديزاكتيفاسيون دو شاك ايتاب، اي ابري كنحط لي زيكواسيون ديال لي سورتي. اي فوالا انا درت لادير ديالي. داكوغ. الوغ في الحصه الجايه ان شاء الله اون فا تريتي جوج حوايج في الجراف 7. غادي نتريتيو سكون ابيل لو ماكرو ايتاب، غير نهضروا عليها ونشوفوا شنو كتعني الماكرو ايتاب اكسيتيرا. وغادي نهضروا على الجراف 7 دي تاش، يعني واحد الجراف 7 تكون مجموعه من لي تاش كيبقى يعيط ليهم. غادي نشوفوا كيفاش نقدروا نديروا ليتود وكيفاش نقدروا نخدموا. دونك حتى الحصه الجايه ان شاء الله.